سلام خاوتي، راني ندير هذا الفيديو من وقت الفراعنة وراني عرفت السر نتاعهم، كانوا يستعملوا de lait soft. شوفوا خاوتي، السوق تاع الفراعنة راهم منظمين كيما الشركات تاع اليوم. كل تاجر عنده لابتوب يخدم ب de lait soft. الناس كانت هاربه. انا كنت نخمم كيفاش ننظموا الالاف تاع الحجاره، كل حجر فيه code-barres ويخدموا ب Dolisoft. OK، هذا داخل stock. Dolisoft، برنامج التسيير التجاري الوحيد اللي يجمع ما بين سهولة الاستعمال وقوة التسيير، يصلح لكل المجالات التجارية، مؤسسة، محل تجاري، أو حتى عندك وحدة إنتاجية. مبرمج بطريقة مبتكرة تخليه يتناسب مع كل أنواع النشاطات ويدعم تسيير المخزون، تسيير عملية الإنتاج، تسيير الزبائن والموردين والديون، وتسيير المصاريف، ويطبع كل الوثائق اللي تحتاجها بنقرة واحدة: facture، bon de livraison، bon de commande، bon d'achat، bon de versement، bon de route، situation، وغيرها من الوثائق. مع Dolisoft عندك إمكانية ربط عدة أجهزة في مكان واحد، réseau local، أو عدة أجهزة متباعدة، réseau en ligne، وتقدر تمد لكل مستخدم صلاحيات خاصة به هو فقط، gestion des utilisateurs. Dolisoft يوصلك عن طريق flash disque وتانستاليه وحدك في 5 ثواني فقط بكل سهولة. فيه واجهة باللغتين العربية والفرنسية، تقدر تبيع عن طريق ال code-barres وحتى تطبع code-barres المنتجات، وفوق كل هذا تشريه مرة واحدة فقط وما تزيدش تخلص خلاص. تفعيل مدى الحياة، واستفد من خدمة ما بعد البيع والتحديثات مجانا. Dolisoft، الحل الأمثل لكل مؤسسة ناجحة.